سنونك أصفر وتبقى سنون أنت تصير أبيض زي كده. تبقى سنون مرتبة عشان تتملح. تبقى سنون أنت تصير أبيض زي ثلج. تبقى سنون زي حق من سيربح المليون. من سيربح المليون هذا حق المواهب يا أهبل. خلاص ما في مشكلة. دحين مع دكتور رائد كل شيء ممكن. أحدث التقنيات الجديدة في طب التجميل الحديث. شوف هذا رجال هوت سنون جديد يا سانسيا سموسة خدي سن واحد سن العروسة. يا رضا صح. غير حياتك مع دكتور رائد عادل أجين. الجين يا غبي. صباح الخير.